واخيرا المقارنه المنتظره، المقارنه بين احسن اتنين لعيبه في العالم حاليا، مايكل اوليسيه ولامين يامال. من وجهه نظري شايف ان الموضوع صعب ان الواحد يختار او يفاضل ما بينهم. الاتنين جامدين قوي، قول لي انت بتحب مين فيهم اكتر وميال لمين فيهم. بس انا بالنسبه لي الاتنين لا قريبين قوي من بعض. الاتنين فيهم من بعض قوي. يعني بص الراجل ده هيحط ار2، هيروح لامين يامال رايح حاطط ار2. الموضوع صعب. الاتنين قائد في الفريق، اتنين لاعيبه مهاريه قويه، تقدر تعمل كل حاجه وتقدر تحدث فارق. يعني لامين يامال ممكن يتفوق شويه في حته الشخصيه، الواد قائد اكتر منه شويه، انما ده ما يقللش خالص من مايكل اوليسيه. بص اتفرج على لامين يامال هيعمل ايه، واخد الكره من نص الملعب بيعمل ايه. ده لعيب عنده 18 سنه. اوف يا نهار ابيض على التعديه. لا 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 لا، لامين يامال عالي قوي. وده عندك مايكل اوليسيه هياخد لك كاريس. كان عامل من كاريس جزامه فعلا، خلى سعره ب 20 مليون. وده عندك رابونا، حلوه الرابونا دي من مايكل اوليسيه. هيرد عليه برابونا برضه ولا ايه؟ اوف رابونا برضه. لا لا، الاثنين صعب اول واحد يفاضل ما بينهم. قول لي انت بتحب مين.